أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الطارق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر فما له فما له فما له من قوة ولا ناصر من قوة ولا ناصر من قوة ولا ناصر فما له من قوة ولا ناصر والسماء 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 ذات الرجع ذات الرجع ذات الرجع والسماء ذات الرجع والأرض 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 ذات الصدع ذات الصدع ذات الصدع والأرض ذات الصدع إنه لقول إنه لقول إنه لقول فصل إنه لقول فصل وما هو بالهزل وما هو بالهزل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا إنهم يكيدون كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين فمهل الكافرين فمهل الكافرين أمهلهم رويدا أمهلهم رويدا أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.